ايش تبغوا؟ ايش تبغى انت اياه؟ ايش تبغى؟ ليش تسرق مني؟ خير. تعال كلكم خير ابو الشباب. انا تتهموني سرقة؟ يا حبيبي حبيبي. لا، واحد اثنين. هلا هلا بي. باب كبير، باب صغير، كبير، باب صغير. لا، باب صغير. ايوه الدنيا تكسرت يا ولد. انا بصق قدام بمشي. انا تهجمون علي؟ ما عندي شيء. شم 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 شم. طبع بيت، ما عندي شيء انا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا والله يا ربع، رجع لكم مرة أخرى في ARK Phoenix مودنا الجديد. تلقى واحد مبسوط. الزبدة عجب ليش جيت مكانين؟ الطاولة والخريطة وشبة النار والحركات. لا إله إلا الله. الأخ شو سويت؟ آخر سويت آخر، لا، آخر ما نزلت السندد. مشكلة لخبطة زي كذا. بالعادة سلسلة واحدة، المرة سلسلتين، أسندد وفينيكس. المرة طيب خلف الكواليس روبوت بعد ما دعست روبوت، ذكر وانثى، جبت منهم عيال حطيتهم برا. في بيض هنا، في غنايم، في حركات. ولا صنعت شو اسمه السول وسلاحه، وظبطت هذا برا وما ادري ايش هذا. بالله نزل ذولي كبر رسبنت وذا، هذا ترسم معي ما ادري شو ذولي، يبغى لي اشوف وضعي. انت ايش تبغى نية؟ طيب الوضع كالتالي يا الربع، الوضع كالتالي. في طاولات هنا لازم اصنعهن، زين لهن دور بالمود. عطني بالله الثانية، عطني بالله الثالثة، وعط 5 طاولات. خليني اركز يا شيخ. يا ساتر يا ساتر، لكن اغراض انقصت ذولي. اوكي الوضع كالتالي، بس والله شكله اسطوري صراحة على كذا. بس خليني بنزلها بشوي اشكالها على صولها. في طاولة انقصت. اوكي اول واحد وين؟ خليه هنا هنا هنا، بس ابغاه بالدور عشان ما اضيع. عند الدرج يمين. اخلو هذا الاولى. اوف هذا شكله كذا حركات يا ولد. خليك هنا. ادعاس ادعاس ادعاس. وهذه بما انها صغيرة جاني الفلات. ليش؟ سلامات. لا ما ابغى، ما ابغى. احب جدار، خشب كجدار. عندنا ذي هبلت في الربع. ذي ما هي بصراحة، يوم ما سأقضي عليها. يا اخي وش هالبعد؟ ترى ما احنا بكورونا حنا. ايوه انطق هنا بس. عطني اللي بعده نفس الطريقة. لا ما انا ما ابغى تبعدون عن بعض ولا شيء ولا زي كذا. ما تكون قريب. طيب كيف ادخل الثلاجة هنا؟ اوكي شوية امشي نجي ثلاجة. اي ما هي مشكلة عادي. واخيرا اوف هذا حجمه كبير. كيف كذا؟ وين ودي هدية؟ هنا هنا اظني بحطها هنا صح؟ اما تحت الدرج ما يجي. خليك عندك هنا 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 بس. وضعك التالي. اوكي هاي شركة تتبع DNA. طلبات غريبة عجيبة يا ولد. فويد. طيب هذه اشتغل على طول. اوكي طاولة البوسات ذي. اهلا بطاولة البوسات. اهلا. هذا بوس الكينج دراجون، بوس سعود وايمن و وين كيموشن؟ كيموشن. بس بعض البوسات ترى في شوية جبارة بعد. هذا ترى كلها بوسات. زين، شو اسم الطاولة؟ ماني شايف اسمها. Boss ايش؟ Phoenix box. What boss ورقة بتلخ انا معذور. تالي الليل، اخر الليل. Okay، DNA دعوة. طبعا الرابع ترى فيه تعديلات، ترى في اشياء كثير ما ضفناها، يعني لها تحديث جديد ان شاء الله بعد مع مرور الايام، يعني فيها تحديثات جديدة. Okay، حقت اللحوم بالله ذول تصنع لحم. هل معي لحم اخضر؟ لا، ما ذبحتني صوت خضراء. Okay، تعال تعال، خلينا من الان نجهز الطاولات. انا وش شفت معي انا هنا؟ ايش اللي؟ لا، ما هو ذا. اجل على الطاري يغرق راسك فوق يا ولد. يبغالي 3000. هات، ما هي مشكلة. لحظة لحظة لحظة، هذا ايش يبغالي؟ هذا تخدير. تخدير وين؟ الله، ما صنعت الطاولة ايش اسمه ذا. طبعا خلف الكواليس رحت جبت cementing paste، جبت جهاز اغراضي علشان ما انغث. وش اللي ناقصه؟ Oil. حتى وني اخذ المشكلة انا. Okay، زبطت الامور، زبطت الامور. الوضع كالتالي. في شيء تبغاه؟ اعطي نصك بالحلال، خلي شوي منك هنا. تعال جلد، خلي شوي منك هنا. ما عليه منه. ليش؟ نبغى نصنع البنزين الجاوزلين. خليك هنا بس ما ادري ايش سرعة. بالله يا حطب. وين شفت؟ Okay، جبنا. بالله تعال. لا، ما هو هذا يا ابو الشباب. انا عندي شوية لاعب، ما عليه، غثتني. خذ، ايوه هذا الكلام. شوف ترى احتاجه كله، ما هو تقعد تخرب علي كله. ثانية. يا الربع بيته ضايق يغث. يا ريت يبغى يصكها بجدار عشان تزبط. لا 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 لا، يسار شوية، يسار. لا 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 لا، ما هو مرة. هجت بيد الربع، ما هو مرة يا هو، ما هو مرة. بس بس بس، ارجع شوية يعني، ارجع شوية عشان انشب. يلعن كيف دماغك كذا. ايه، سوينا قضية الاتحاد السوفيتي عشان نحط هذا. لا لا لا، قرب انت هنا. انطق الله يقلع ابليسك. في شيء كنت ابغاه انا. رصاص، رصاص. لا لا، رصاص ما يصنع هنا. لحظة، هذا موجود بس ابغى حق ذاك. طف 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 يا مدير، ومشينا نطب هنية. ان شاء الله ما ننشب، ما ننشب. فك، انا نشبت بهذا. لفه. هذه وش هي؟ هذه وش هي؟ Okay، حق الحديد والبنزين. هلا والله، هلا بالحديد الاسطوري. جيت كان صح؟ حق اللحم. اي هذا جيت قبل شوية. وانت DNA ما DNA دراسة الثانية. في شيء نبغاه نسيته، اني بنزله. هل هذا انت؟ ايه، خل هذا عندك عشان نبغى ال mode الاول. Okay، يبغانا نضبط. نجلد. بالله انت شو تسوي هني؟ انت شو تسوي هي؟ شيل مدير. بس بس، جب يا نار جبي. Okay، ما عليه، مش نطلع نبي تشوف سبيل الحلال. هذا الحل، هذا الحل هنا. زين، هلا والله بالاجواء، هلا والله بالاجواء، هلا والله بالاجواء، هلا والله بالاجواء. طيب okay، هات، نحتاج البيض هذا. لا، اعطاني البيض. بالله تعال. ليش ما اصنع هذه؟ بالله ان شاء الله اغراضها جاهزة. هلو، وش اللي ناقص؟ طيب oil وحديد cement base polymer. انا اقرب الحال ما عندي بوليمر. طيب البوليمر يبغى obsidian اعتقد. ايوه 40 حبة. والسيليكون بس ما ادري كم يبغى صراحة. نمرة فوق نشوف. okay وش البيت اللي يا ولد سلامات. يبغى لي اضبط بيت هنا على العلم. ما هو نظام هذا. شغل بالله. حديد. طيب بالله عطني. خليه تحت ولا فوق؟ لا خليه هنا. okay بغاه يجمع البيض كله. تعال هنا يا عزيزي. okay تعال هنا. شغل لي هذه. هذه لا خلها. okay حلو عشان يسحب البيض. X. okay عطني حتى البوب ابغاه. ليش؟ عشان المزرعة. علشان المزرعة. بوب اجيب seed. اي شيء نبغاه. اي شيء ابغاه يجب علي. اكرك حتى فضلات وغير. هذه هي الطريقة اذا احد يبغى يسويها او شيء. لا ما وقتها شوف ترى. لحظة ترى انا ابغاها فما ادري ليش قاعد تطب تحت. متعود اني احط من زمان تحت. هوبا. طيب okay اذا فيه تكاثر ولا شيء خلنا برمي البيض اشوف يسحبه ولا لا. المسحب لازم يشغل. ما ادري ما قامت تسحب ولكن حطيت هذا فيها وكذلك هذا. اعطني بالله 50. okay سحبت البيض. سحبت البيض. لا والله يعني يصير 100. okay طيب البوب احتاج بوب عشان المزرعة. وعلى طاري المزرعة يبغى لي اضبط المزرعة. طب okay هذا اختصار حلو. خلنا بصنع هل موقع هنا مناسب؟ وش بتاكد مشينا خير. سمعت صوت خطير. مشينا يقرب. يا ساتر سمعنا الصوت. شوفوا شكله. شوفوا شكله هذاك هو. شو ذا؟ ايش قاعد تسوي؟ انا ليش اجي هنا؟ لا تكفى. بزبط لي مزرعة وقت الحالي هنا لين انقل لي بيت معين. بس الاشكال ذي يترسبوا على حولي بلاوي مشكلة. بزبط لي مزرعة هنا. مشينا. لما اجمع. انت سببتوا لنا زحمة ترى. سببتوا لنا زحمة على قلة سنة. طيب اول شيء ابغاه الارضيات. الارضيات حقت الزراعة. في الربع. okay وش كسرت اعطاني ذا. شوف في واحد من التعليقات قال لي نسيت اسمه، قال لي خذ البيض. انا عشان اغبنها اكل بيضها. السلحفاة هي اللي تبي. اوف ليش حقد علي ذا؟ تكثر فراغ يضرب الحالة. وش نوعك انت؟ ادعسك ولا لا؟ اقول ما ادعسك اروضك. مش جاي تعال. ما ادعسك اروضك. احس في شيء يلحقني يا ولد غير ذا. اثنين تراك انا داير يا اسرع. تعال تعالت وياه حقدتوا علي. هالسمي وينها؟ ليه كان مسروق ولا ما ادري. هذا وش سالفته ذا؟ انت وش انت يا ولد؟ انت وش انت؟ انت وش انت؟ طيب الله يقلع ابليس. 13500. Okay، الان خلينا نبحث هذا تتبع ايش اللي بغيت اسحب ولا شيء وانا مزنوق. يقول تعال وانت كذلك. السرعة، الله الله بالسرعة. لا هذا انا حطيت بلا وسلامات السرعة. وانا speed. لأن اخر مرة اندعس ديناصوري. عطني speed، وين راحت speed ذولي؟ طيب 250 هات، ابغى 500، تبغى اروح اخر ال map. 150، 100، okay هذا هو. جميل، ما علينا. ابغى اجمع السحرية اللي حطيتها وينها؟ تعالي، ابى اجمع اغراض لك الله. Okay الرابع، طبعا الديناصورات ضفيت ليش؟ فيها dragon مر عندي من نية سوالي قلق، والحمد لله ضفيت. ولكن الحين ابى اروح بروض griffin، لان صراحة محتاج. اوه هذا هو يقلب ابليسه مر عند بيتي هوش 263 مليار مليون. ابليسه ابليسه راح وراك، بس فكنا من شرك وغثاك، في بلاوي تحت. نبي نروح griffin ونكمل بعدها الرابع، لان بدون griffin ما نسوى ولا شيء. والله الله الله، وراهم مجلودين. طيب وش يلدهم؟ ايوه معركة بينهم، إيه، اذبح اذبح اذبح. Okay خليني بقرب على عسى استفيد شيء. بقرب هل اذا اوه جتني اغراض حلوة. Okay والله قويين، بس ما في Okay وصلنا ل griffin، ل griffin، ل griffin. اوه اثنين بعد جنب بعض، هلا والله يا ضعفك. 200، لا، ابغى كم level كانت قلنا؟ 565. طيب والله المستعان، هذول لا ضعيفين. طيب كل معتاد دايم خلي فخي وين؟ من 4 سنين وجاي دايم فخي هنا. رابترات انا هنا، تعال انا هنا، هنا تعال، انا هنا، تعال تعال، انزلوا، انزل عن مكاني، انزل عن مكاني بس، انزلوا. Okay لا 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 لا، بس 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 انت سريع. الوضع كالتالي، تجي هنية معروف الفخ اللي مسوي كل سلسلة، فخ بسيط ما في مثله. جيب ال foundation، جيب هذا العمدة، عمود ولا عمودين كنت احط؟ عمود ولا عمودين؟ عمودين ايه. واجيب هذا هنية وهذا هنية واللي فوق. Okay وهذا جاهزة تحت. هذا تحت، اسم تحت. وهنا اقول griffin مشينا، بس ما ابغى اثنينهم، ابغى اللي عليه العلم. لازم نفرقها عن بعض. تعال تعال حقني. لا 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 لا، يوم انت جمع مع ذا اللي فكرهم. لا تفرق، تفرقوا عن بعض، تفرقوا عن بعض. أنا لازم افرق عن بعضها. تدري خل بحبس واحد، العصا ينحبس الثاني ذا. انا بس بدلك ذا بعيد. تعال، انا ما ابغى هذا، هذا اوه في griffin تحت نية 500. انا ابعد عنه لاني ما ابغاه. Okay نساني لاني ابغى هذا. Okay تعال نية، تعال الحين، تعال تعال تعال، نسيتني. تعال تعال تعال، خلي يلحقني بهدوء وسلاسة. تعال يا griffin، تعال جاي، تعال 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 تعال، يا هلا والله فيك، يا هلا والله فيك. ادعس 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 ادعس. Okay تسوي زي كذا، تشوفون؟ تسوي زي كذا، تسوي زي كذا، تسوي زي كذا، بس هنا تكون وسم تحت، تجون تسوي زي كذا، تسكرون عليه. تعال يا حبيبي. حداه يطلع، حداه يطلع. وهنا اجي اقول كذا، بسم الله. كم تعطي؟ 51,000. كيف كذا؟ هي 14 وهذاك والتر 51. Okay يا الربع، واخيرا بعد عنا ودي امسطه مسطه، ولكن خلينا ننتظره يقوم ونكمل بعده. Okay عجل عجل يا ولد، عجل يا ولد. Okay وهلا باللي قام، وهلا باللي قام. خلينا نفتح لك. لا تعال هنا، لا تكون ناشب بعد. Okay شوف هذا خله، ما ردي بجيب القرن الثاني، الله يبطئك. انا بلفله. شفت شيء ما هنا ما يسوى، شيء ازرق هنا ما ادري ايش، بس يبغى. Okay هذه قبل شويه. تعال تعال عاد بلفه ظبط وضعه، ونبي نروح نكمل ونروض اللي بعده. طيب الربع، الحين جاء وقت ان بروض الديناصور هذه حقات العشاء. اولها من ذا، مشينا اعطني اخي level لاني بيعقدني باختصار الكلام. مشينا. Okay الربع، طيب وين راح؟ احسن ما فيه ان هيله مره ضعيف. لحظه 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 لحظه، ليش قام يريوس؟ لا الاحتياط. عطني الخيل بعد. لا تقول بيكرش لا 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 تقول بيكرش. هذا واقف وهذا واقف، الدنيا واقفة ولا لا؟ بتردون يطير؟ يا ليل بيكرشنا بعد، هذا اللي ناقص صدق. Okay يا الربع، طيب قبل شوية سب كرشني والديناصورات راحن. الحين جاء وقت إنه وشو؟ إني ربط هذا. شوف كم وراه؟ كم هيلك وراه على خير. Okay الوضع كالتالي. ما ادري هل هو يضربني ما يضربني، ما ادري عنه الصراحه. يمكن علي بالله. وين اسهم ذا؟ والله هو رعاية طويلة صدق. الخيل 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 وين؟ يا يد، ما هو وقت والله العظيم. يا رب عندي يد. ها ما هي بصاحي. الله يقلع بالسرعة الخياس ذي. يا ولد خليت الخيل سريع وبلا شيء، خليت الخيل سريع بالاشتباه. الله يقلب الحال، الله يقلب الحال. انفك الحين. تعال تعال. راح يقلع ابليس والله قوي، والله يا هو قوي. تعال بس، بغى يندعس الخيل. يقلب الحالة بس والله 700. يقلب الحالة صدق. ور ما اسوي لي فخ صدق زي ذا. لا هذا ما يسوي شيء. تعال ان شاء الله ما ينفت. ها حلو. لا يلقم، اما غث اللي قام يلقم. ايه الراس اشوف انه ما يفيد. 12. عطه. لا يا بقر قريرو. ازبن ازبن لانه يعطيني اجرو. حده لقم. وش الثور ذا؟ يقلب الحالة صدق. ارمي عشان الباب ما يرمي. اهم شيء انه يقهر. اي والله والله انه يقهر. تعال يا سرعة. انا ديت انا ديت انا ديت انا ديت. المل المل المل. تعال. تعال بالماء اكتشفت انه بطيء بالماء، لكن ال aim عندي مضروب. ابوه سلق حراك بس. ايا ايا حتى بالماء يضرب. ايه تعال تعال، اكتشفت انك ضعيف بالماء. تعال مع الجهة الثانية فيك خير. تعال هنا، تعال هنا، تبغاني؟ تعال هنا. اوف عندي قريب يا ولد، نسيتني بالله. لازم، لاني ملاحظ انه سريع. اطلع، ارجع من طريقك. ما لي الا الطريقة ذي الصراحة. انشب لقب تكفى. في خنبقة هنا، انا ملاحظ في خنبقة. طن لساني صح؟ لا وجعني. يا روح وراك، روح وراك، روح وراك. اطلع قبل بالله تكفى. ضربة افطس، ضربة افطس. وش هالعناء؟ اطلع من الماء تكفى. طب اتكلم لاعبي. اح ازبل. ما هي الطريقة ذي الصراحة. جاني جاني جاني. المشكلة الزبن ترى سريع، إذا زبن، إذا زبن ترى سريع. والله ما يزود التربة. سلفته يا دوب يزود. تعال تعال الايم يا ابو مضروب. تعال هنا، تعال. قام يزبل، يعطيني اكل. تعال والله ما له الا الماء يمسك الصراحه، ما له الا الماء يمسكه. تعال تعال، تبي تزبن ها؟ تعال تعال، انشب عندك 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 عندك. تعال بالله تروح في امكنه خطيره، لا تروح له. الله روح الماء، بحد الماء الماء الماء. لا لا يروح الماء صح، نسيت انه اذا نام بلشه. يا ولد تربيط تربيط، انا ناسي يا ولد. الحق. okay انا والله حاطه هيقطع الحالة صدق. اتعبتنا على قلة سنة. لقم لقم، انا اطلع بالحالة صدق. واخيرا نام بعد عناء. لحظة، وش ياكل؟ okay خمس، ما طلبت شيء والله. عناء صدق لاني تعنيت. يا اخي عطه اللي يبغى. اي هاتوا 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 هاتوا. هذا level 80 جاب لي الهدف. وين راح ذا؟ بس هلا والله باللي يصنع فيه. هلا والله. okay okay ترويض سريع. هلا والله. هيا قم قم يا عزيزي، قم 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 يا عزيزي. اعطونا griffin. يلا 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 يلا، باقي مرة واحدة نبي نجربه. خربها اللاعب، خربها. يلا قم قم عج عج قم قم قم. هلا باللي قام، هلا باللي قام. طب ب saddle ولا لا؟ okay بدون saddle. هلا والله. لو طيب ما قد تتحرك. ليش؟ ليش ما تتحرك؟ اوف اقلع ابليس. 9000 و3000. اقلع ابو الحا. اوف والله على تلويته. ليش واقف؟ طيب في شيء واقف هو. ليش ما يمشي؟ ابوك التلويت، ابوك التلويت يا الربع. يا على التلويت جبار. طيب click يسار وش يسوي؟ هنا يمشي برجليه ثنتين اثر. ترى كذا. لا لا، ارفع يديك، ارفع يديك، ارفع يديك، نزلها قصدي. ما قدرت امشي، ما ادري ايش السالفة. والله التلويد، شوف شو جرب، تخيل 18,000، 18,000 واكثر. والله جبار. ناركوبيري 18,000، تخيل. ابليس اقصد. تعال عطني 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 هذا. Okay هذا، اي هذا احتاج الى مزرعة. Okay صح، ناس انت تجميع المزرعة حلوة بعد. خليني بجمع. تدري okay جمع من ذا، ممكن اعطيه المطلوب. هذا والله هذا من تبع حقة المزرعة البذور، ولكن ما علينا. بس هذا حق تتبع وينها؟ لا تدري، لا خلنا نطلع نذبح وراه على هالسرعة ما شاء الله. Okay الحين بروح الانكي. اين انت ايها الانكي؟ انكي يا انكي، انكي. الاشياء اللي اعطاني اجرو. الله بلشه يقلع ابليس كنت سرعتك ذي. انا بقلع بعيد، انا بقلع بعيد. انا جيت اريد ديناصور حق المزرعة. ان شاء الله ما يجي غادة عليهن قوة. مودني الربع اسطوري لدرجة من قوته من بعيد يفضل. اوف، سمعنا الصوت. ادعس. انا سقت اكاتسوكي. ساتر ساتر يا ساتر، خاف اني اموت. شوف شو مرسمي الربع. والله هو جبار يا رب، ورا ما اختفى. والله يا هو جبار. ادعس. دومينوس. جاني فضول بنزل له. شو هل تأثر ولا لا؟ أعجبتني يا ولد، كانها الأكاتسوكي. سري سرو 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 سرو. شغل بالله. شو هل تضرر ولا لا؟ ترى مدقر فوق السقف. 532 مليون. Okay okay okay. خل نشوف اللي رسم هذول وش جبهة هذول. او 3 مليون عطاني. والله انا دخلت بالمدى حقه. يا ساتر يا ساتر، تخيل شفت لقيت تمساح هنا طلع 100 مليون، 105 مليون. يقلع ابليس. شو وين كان ذا البداية؟ تمساح هنيه؟ انا قلت ما هذا ما هو موقع مستنقع. طلع كارثي. هذول ديناصور الله يقلع بيس لحد الان، دام ما ابغاه موجود وبكثرة، عشان بغيته ما هو موجود. يقلع ابو الحالة، يقلع ابو الحالة. شفت لي وولف ذيب لف له ترى 260,000، انا حسبه 200. ذا يعني ضعيف. يوم ضربته والله اندعس وانا جريفن. يا الله يا الغبنة. Okay الربع، اندبلت شبدي، اندبلت شبدي. هذا اليوم التصوير الثالث على التوالي، اليوم الثالث تخيلوا. يا اخي في ديناصورات عيت رسبا. الجريف لا هذا عندي، هذا موجود عندي. الحشرة ذي تدري صوت من نفس الحلقة ذي 5 دقائق وانا اصور اروضها، طلعت العادية ما انتبهت باخر شيء، حذفت المقطع طبعا. المشكلة الغبي ذا بعد ما رسم الله يقلع ابليسك. Okay فينيكس انكي، واخيرا واخيرا الله يقلع ابليس كنتو. بالله تعال بعد جهد على ما ادري شبي ذا، حتى انا متنتف بعد. بالله اصنع لي الدروع، اصنع لي الدروع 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 الدروع. رصاص، لحظة ما معي سلاح انا. بالله اقرب الدروع، اقرب الدروع. ايوه احنا جلدنا جلد. Okay. اقرب الحالة على الطاري. بالله هات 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 هات. جيبوا مدير، جيبوا مدير، جيب ذولي. لان اخلي قسم معي خاف يسرق، وقسم خاف البيت ينكسر. تدري ليش؟ لا يب البس البس. تخيل لو جيت البارح تقد نصراتي ميتات يا اخي. ذولي اقلعه خلاص، اقلعهن. تلقى سلاح يا ولد. تخيل صوت هنا جاء شيء ذبحهم، وش ما ادري، بس بلا شيء غبن. ولكن وبوريكم شيء جديد، شيء جبار صارت خلف الكواليس. ايش رايكم بالحركات؟ ايش رايكم بالحركات؟ ايش رايكم بالحركات؟ شوف المزرعة كيف مكانها، المزرعة كيف مكانها، تعبت عليها صراحة. وش ذا؟ لا اي عرفت ليش حيوانات مذبوحة. 50 مليون للظالم، ولا حط اغراض كيف ترسبن هنا؟ Mammoth hole، mammoth hole او holy، holy moly. الله يقرع ابليسك وجيت بجنبي بالحالة. طيب انزل انزل يا الربع. ايش تبغى اسوي؟ ايش فصل الحشرة ذيك؟ ظني بسرق صراحة، ما اللي كذا ظني بسرق. ابو الشباب افتح لي، افتح لي. رب الحالة ايش تبغى؟ تخيل ضبطت كل شيء، مويه موجود، ولكن الحشرة عجزت احصلها. يا الربع 30 يعني ترسبن. شيء غبن، شيء غبن، ولكن جبار. قبب زي كذا. خليت فاتح من قدام يقرب الحال. ولكن وش يبغى هو؟ خلنا بشوف وش يبغى الكبل ياكل. واخيرا ان شاء الله ما يندعس. وش بجنبه ذا؟ ايوه نفس اخر مره قبل كرشت جنب عظم، ما ادري شو السالفه. لا والله. بالله تعال. ما ادري هل يرمي اشعاع شيء مع القبيل، ما ادري صراحه. ولكن جابك الله تعال. وش ال aim الخياس ذا؟ لا ضربت حلو. طيب بما ان في تله هنا زين، تك تك طال عمرك، تك اجلس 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 طال عمرك. طيب الربع ذبحتنا glitch ات، ذبحتنا glitch ات، ذبحتنا glitch ات، طقت نفوسني والله. من ال mod السعر مثقل. تعال ابو الشباب. ما ادري هل في سهم قوي على العلم؟ في صح، في طاولة ال mod، بس تو ما جيت انا طاولة ال mod. المزرعة جيت تضبطها عندي انا. ايش كيف؟ نشب حظي، نشب حظي، نشب حظي. لا لا اوريك الحين. لا مسكت هالسي what لقم. الحمد لله على السلامة. أخيرا لا جمع لي الأعشاب، جمع لي الأعشاب، خلنا بزقه زق. وأخيرا 3 أيام يا الظالم. لا ما أعطاني narcoberry أو narcotic، نسيت اسمه صراحة، لأن غثيت 3 أيام تكريشة. رحت أصور أسندد، دبلت شبدي والله. Okay خذ. طيب الحين اخذني كله بس قم. Okay اي كم يبغى هو؟ 6. انت كم اكل؟ هلا والله يا الربع، هلا والله يا عيال، يا عيالي. واخيرا بعد عناء، بعد جهد وعناء، جتني 3 ايام بلياليها ونص يعني. بلد شبدي. ليش ما روض خوي؟ لا هذا عاد عندي. انا ملاحظ قبل كرش السيف قبل 3 ايام ودائما تراس ان اي انكي عنده درس اليوم، نسيت اسمه، عاد عندي مروضه. بالله يعجل علينا يا اخي. الحشرة عيد تطلع، ليش ما اسرق الشباب؟ هلا بالقام. اوكي على قومت السرعة. طيب الحين الربع بنروح، مشينا بيت، مشينا مشينا مشينا. بس وش ذا؟ لا الله يقلع ابليس صدق. Okay ما علينا، المكان برا ما هو امن. وش ذا؟ خلاص سكر. اصوات غريبة صراحة. صوت هذا خلف الكواليس، ابغى العشاب يا اخي. في صوت غريب. اقفز. ايش كنت ابغى انا؟ زين فيه الله يهينك، ابغى سيفرات، ابغى حركات، ولا يهينك. واحد، اثنين، اعطي بالله خمسة C4 لهنت. ليش؟ وش اللي نقص؟ طب اعطني زنادي، ما هي مشكلة. لا لا لا، ما 51 وصل رفض حاجة، ما ادري شو اللي ناقص. الله، وش اللي نقص؟ okay، نقصنا شوية obsidian. بس بس بس، وقف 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 وقف، الله يقطع بالحالة. okay، تذكر الشلال المفتوح ساكن فيه ذا يا الربع؟ اتوقع هل في احد فيه من الشباب هنا ولا شيء؟ نبى ادخل. وين مدخل؟ مدخل وين يا ابو الشباب؟ كنت ادخل زمان انا هنا، ما ادري وين، ما اشوف شيء صراحة، ولا تحت ولا فوق. okay، لحظة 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 يا حبيبي، وش الفوق؟ رشات ولا ما؟ سعود سعود، هلا والله بالمزرعة، هذا اللي احتاجها. هلا والله، خلنا نجمع obsidian. ابشر من اول ما يجيك انت، ابشر. ترى النية جايني باخذ obsidian هنا، ما اعرف الموقع ذا obsidian هنا تشوفونه، انا اخلص عليه ذا شيء خطير صح؟ لا تعال، هذا اللي عندي حول 1000. كم عطى بالله؟ Obsidian ماني شايفه، ما ركزت الصراحة كم عطاني. فز بالله. وش ذا؟ لا، حسب التمساح بينزده. ماني شايف يعطي obsidian. وينك؟ تعال ابن حلال. ابو الحالة. اصنع بالله يعطيني ذا. وين انا؟ وين شفته؟ 30. لا فكر من 30، احنا ما نبي خسائر. وين راح؟ واحد في الحلال. okay مشينا بالله. شوف طريقي. لا جلس سعود عنده مزرعة. تعال انت في الحلال، انا بخليك في حالي. بس قهرني شلت ال obsidian، ما طلع ال obsidian، لازم السلاح حقي ذا. وين؟ okay تعال. okay طلع. والله حلو. حديد لا فك من شرك، رتب من شرك. حديد لا يقصد اني منقنق يعني. ولا حديد ما بينه لا. على اتباع طاولة المود. تعال يا عزيز، ما في شيء، ما في شيء. شيء هنا. مشينا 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 يا الربع، حددنا الوجهة هذه. يمين بالله. عجل يا عزيزي. طبعا في مكان فوق أنا. لا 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 لا. تخبرون في جميع تطلع علوم يا ولد. كانت تطلع علوم، كانت تطلع علوم. okay. لا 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 لا، وش نظام ذا؟ اقلب الحالة. انا ترى مصمم بيوت، بس البيت ذا امر عجيب يا مصمم. okay. Obsidian ناقصك، خذ. وينه؟ خذ. 100؟ جيب 100، ما اقول لا. لاني قاعد اصنع، ابغى الزنا. لا لا، فوق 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 فوق. تعال يا حبيبي، وش تبغى يا تبن؟ وش تبغى؟ تعال. يلا ما هي مشكلة. وجحدها. كريستال خذ. لا لحظة، لا يكون هذا حق لا لا لا. طيب تستخدم موجودات صح؟ جميل والله، جميل. ابغى 10 اقل شيء. لا لا لا، تطلع من تحت، تحت حق تتبع خرب. يا انا رمحت 5 ولا 10 تصنيعات وافتك. كم عندي؟ ما ادري وين راح. 10. جميل. بالله عطنا زناد. هنا لا، اللي هنا ما علينا. تدري ليش؟ okay طيب. كلبشات، ابغى كلبشات. وابغى من اذكر الفخ ذاك السجن. طيب اكيد شفت حلقة سندد اليوم. اللي ما شاف يا الربع حلقة سندد اليوم يرجع يشوفه. كلبشات وين تصنع كلبشات؟ كلبشات وين تصنع؟ ولا هنا؟ الكلب خربها اللاعب. هلا والله، هلا والله. سجنين. اعطي واحد ثاني، عطنا واحد ثاني. الصراحة ما اعرف لا ايمن كنت عرفت مكانه بالكهف. تخبر اول سلسلة بيني وبينه. okay خلينا نتاكد انها الفخ اللي يبغاه. اكيد في احد غيره يعني. okay ما نشوف شيء. هلا والله، هلا والله، هلا والله. اوف اوف، تسمعنا؟ اسمع الشباب. يا dragon افتح الباب. تعال. لا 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 لا. خير خير، شو عندك انت وياه هنا؟ شو عندك انت وياه؟ تسرق مني؟ ها؟ ليش اي تسرق سرقة؟ مني؟ اي سرقة؟ شفت؟ خير خير. شفت؟ ها؟ وش السالفة؟ اسمعني. ما نسمعك ترى، ما نسمعك. ما نسمعك، ما نسمعك. ليش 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 ليش؟ ايش تبغوا؟ ايش تبغى انت وياه؟ ايش تبغى؟ ليش تسرق مني؟ ما سرقت منكم شيء. واغراضي. ما سرقت منكم كيف ما شيء. سرقت مني شيء. مرة. كاسر باب هذا ابد ما جيتكم ولا سويت حاجة ولا شيء، فمان الله جالس انا. وش عندكم اثنينكم؟ يا dragon شايفينك، احنا شايفين. متفقين علي يعني؟ متفقين علي يعني؟ متفق على ايش؟ ها؟ لا. خير. تعال. لا. كلكم. اقلع ابليس راعي تخدير ذا. انا اوريك، انا اوريك الحين اسرقي. خير ابو الشباب. انا اوريك الحين، انا اوريك اسرقي، انا اوريك الحين اسرقي، انا اوريك. يا اقرب لي الصوت. والله اسف يا سعود والله. شفت؟ تعال. شفت؟ انا كنت تعال. انا كنت ما تصدقني. الله يهديك. والله ما صدقتك والله. شفت يعني بعد كل اللي سويته. لا، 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 لا. هاي السلق هاي تجمع علي. حلالو لو عندي ديناصورات بس. تعال تعال. انا اوريك الحين. وين راح؟ وين راح؟ وين راحوا؟ انا اوريك الحين، انا اوريك الحين. انا تتهموني سرقة؟ انا تتهموني اسرق؟ تعال تعال. اول ما ازبن او ازبن شو قاعد اقول؟ اول ما اهاجم على بيت سعود ولا ايمن؟ ايمن ولا لا؟ نذكر هذه. تعال تعال يا حبيبي، حبيبي يا حبيبي، يا حبيبي. وين بيته؟ وين بابه؟ وين بابه؟ وين بابه؟ ما اشوف شيء انا الصراحة. هنا تشوف شيء؟ ما اشوف شيء انا. ما ادري وين الباب ذا. والحال ولا هنا؟ اوكي تحت. هل هذا هو؟ هلا حبيبي. تعال. لا، واحد اثنين. تعال. عاد قبل يجي ولا شيء. بس بس ابعد. ايه هلا هلابي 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 هلابي. اوكي شوف شو عندي الربع. شوف ايش عنده. اوه، باب كبير، باب صغير. في باب صغير يا ولد. تعال. لا، باب صغير. طلعني يا ولد الصوت. نبعد نبعد. ايوه، الدنيا تكسرت يا ولد. خلنا بصق القدام بمشي. Okay okay، نصر. هذه وينه؟ اخذته. جيب جيب. اظن ما بقدر بمشي. ها، ايوه، هلا مشينا مشينا، وبس بمكان بعيد ما اقدر امشي. مشينا. لا لا لا، بسرعة سلامات. مشينا مشينا قبل يجي، بسرعة بسرعة بسرعة. البيت البيت البيت. انا تهجمون علي؟ ما عندي شيء. مشي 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 مشي. طبع البيت، ما عندي شيء انا. شو مكاني وين؟ شو مكاني وين؟ شو مكاني وين؟ احذف ذولي اللي ما لهم داعي. سقنا علي على قلة سنع. طب من بيتي بعد. ها؟ حصى. Okay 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 okay. لحظة، ليش مبني لي؟ بالله ان شاء الله فيه. ايش ابغى ذا؟ ايش ابغى؟ ايش ابغى؟ والله ما ادري، بس خليني احذف اغراض ذا ما لهم داعي هني، ما احتاجهن الصراحة. لا، ايش ابغى بالله؟ وش ابغى به؟ وش ابغى به؟ وش ابغى به؟ كم طلقة بالله؟ مشان بيت هيمن. حسابي ما بنيت اغراض هنا ولا شيء. لا يا الله، انا ثقيل الربع، يا انا ثقيل ثقيل. وين هذه الاسهم ذي؟ ما ادري شو اسمها. ها؟ ولكن جريفن يا اخي الدنيا ثقلت عندي انا، ما ادري شو السالفة. انتم تسرقوني. اوريكم الشغل ان شاء الله. انا اوريك الشغل ان شاء الله. لا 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 يا تفاهم تفاهم حل. تفاهم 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 تفاهم. لا حد. تعال. تكفى تكفى، تلقيمة غبية. ابليسه. انا تفجرون بابي انا. ما في دواليب شيء، بصنع دولاب. يا اي جابك الله دواليب. ليش تسرقني؟ ليش تسرقني؟ تعال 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 تعال، انزل تعال. وينك انت؟ تعال تعال، انزل انزل تعال. نتفاهم نتفاهم. تعال. وتكسرون بابي بعد؟ وش اللي سرقت؟ تعال تعال تعال. لحظة لحظة بجي، لحظة لحظة بالله، اصبر، انتظر مكانك زين. تعطيني دقيقة، تعطيني دقيقة. طيب خليك مكانك، خليك مكانك. لا لا لا، ما هو ذا، ما هو ذا. عشان اضمن. دقيقة دقيقة، اعطني دقيقة، لا تروح بس عشان تتفاهم. ترى اذا رحت انت اللي صرقني. ما ادري قاعد اراوغ فيه. عطني اهم الاغراض، اهم الاغراض اللي اشوف عليها العلم. فهمتوا كيف؟ اهم الاغراض ولا اغراض كلن يعني. اعطني كلبشات التقدير، عطنا هذا، عطنا جريفن. ما ادري شو ذولي صراحة، ولكن مشينا. لا وينك؟ وين رحت؟ تعال انزل انزل، تعال تعال. موجود. الحين وش عندك انت وياه يوم تطب على بيتي؟ ها؟ يا الرجال جاء قال لي الحق على نفسك، خش ال server. ايوه. يكون سرقك. وفعلا لا. دخلت ال server ما عندي ولا شيء في الشنطة، وسرقت وكسرت المزرعة حقتي وسرقت التوت. انا كسرت ايش؟ المزرعة وسرقت التوت. يا ابن الحلال ما مريتك ولا شيء. انا قال لك سعود. ايوه والله هو قال لي، اقسم بالله. اذا قاعد يتبلاني هو. قول والله. ابد انا ما ابد. تدري منين جيت الحين انا؟ ها؟ من فين جيت؟ افرمت بيت سعود واخذت اغراضه وجيت، تدري ولا لا؟ روح شوف تاكد بنفسك. ابد طبول على بيتي بالله. وش اغراض اخذت من عندي؟ يستاهل. ها ما خشب. لا لا لا، سعود هو اللي صراك وجاي يتبلاني. جاء قال لي والشاد عنده كلهم شهدوا. ايوه، لا انا لقيت عنده اغراض الدنيا واخذتهن وجيت. طبعا دست في مكان سري فما اعتقد انك تعرفونه، وانا مصوره بعطم بقصة خلف التصوير عشان ما حد يدري عني ان شاء الله. ما الصدق يعني ما سرقتني؟ ما بد ما جيتك، ودامك سرقتني ابشر بيمر عليك ان شاء الله. لا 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 ابشر من يمكن البيت ينفض بعد. انا تكسرون بيتي انا؟ دقيقة يا ابن الحلال دقيقة. ايوه. النبي. عليه الصلاة والسلام. يا اخي جاء قال لي ايوه. ما صدقته ترى، والله ما صدقته. جيت اول شيء قلت له يا اخي انا انا في امان الله، انا للامانة كنت اجمع بوسدون، ما حصلت ديناصور حق العشاب ذا. قلت بمر على اي احد قدامي، فاصدق لقيت بيت سعود، لكن يوم جيت انكم جايين قدامي وش السالفة ما ادري. فالنيه وضحت انكم ناويين تسرقوني، وهذا اكبر دليل ان الباب مكسور. انا مو ناوي اسرقك، ناوي اسالك يا اخي كنت. طيب وشاهد من اهله، شفت انت وسعود داخل. وقمت انت ترميني بالبوله، قلت خلاص بس اثنين جايين علي، فيها الدعوة فيها إن. فاهم كيف؟ لا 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 ترى انا ما كنت مصدق، انا قبل يومين مريد بيته انا، فاهم؟ ايوه. okay، انت مريد بيتي قبل يومين؟ ايه. هو جاء وكملها فيك، قال خليني ارد عليه وحط النكبة فيني انا. لا لا لا، في النهاية اعطيته ابواب بدل اللي كسرتها. طيب انت دخلت بيتي قبل شوية، سرقت مني صح؟ ما سرق والله، اخذت خشب بس. طيب هل اغراضك موجودة عند اغراضي؟ لا. اذا باينة اللعبة انه لعب عليك وحطها براسي انا. يا اخي شوف بيت الحالة تحسن الواحد من بعيد يبعد عنها اصلا. والله انا قلت يعني انت ما عندك شيء، فاهم؟ ما عندي شيء، انا بلشلي 3 ايام قاعد ادور الديناصور ذا، يا دوب روت قبل شوي انكي ما ادري وين وديته. والديناصور الثانيات ما ادري ايش ذبح، لقيت هنا ماموث ما ادري ايش، holy moly ما ادري تراب ما ادري شو اسمه ذا، اظن فرمها. لا لا لا، روح لسعود، روح لسعود الحين، انا فرمت بيته، روح شوف تلقى اغراضك هناك عنده. حلو حلو، شكرا شكرا لك معاي. التفاهم اللي صار. okay عاد يبغانا حبكة بيني وبينك عليه لنا مرة ان شاء الله. خلاص okay ممتاز. okay يلا. يلا. ايه جيت تنكبوني بعد، هذا وشو ذا؟ لا لا ايمن ما راح اخليك ان شاء الله. ما راح اخليك ان شاء الله، ولكن ادخل يا جريفن. وانا دخلت يا جريفن، تعال تعال تعال. انت تسرقون بيتي؟ ها؟ بابي يبغالي باب يا ولد، يبغالي باب. خلنا هذا حيوان ذا مدافع، خل اي احد يجي. aggressive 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 aggressive، لين اصنع لي باب بالله. ما ادري وين اصنع الباب. صح يصنع هنا. عجيب بالله لا تجيني غدره، ولا عندي هنا ما ادري وين، ناسي صراحة. okay هذا هو، تعال واحد. انا تسرقوني انا؟ لا يا حيوان، ليش تجي اغراض كلها عندي؟ بس كيف ادخلوا ما ادري الصراحة. تدري عطني اغراضي كلها. افتح لي، افتح لي. المكان ما هو امان صراحة، المكان ليس بامان، المكان ما هو امان الصراحة. انا تسرقوني. شوف سعود بيجي ينتقم مني، بس خليني اضف اغراضي. تعال يا حبيبي، تعال يا حبيبي، تعال انت، افتح لي. Okay اوريك. احتاج الصراحة، احتاجك، احتاجك، احتاجك. لا تكسرها، لا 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 لا. خلي هذا aggressive، مشان المكان السري. طبعا بخفيه خلف، بقطع ان شاء الله، بقص عشان ما حد يدري عني. مخبأ سري صار الكلام. Okay الربع رجعنا مكاننا. الوضع مستتب، الوضع مستتب، الوضع ما يطمن، الوضع ما يطمن الصراحة. أنا تسرقوني؟ تعال يا حبيبي تعال. أنا بدخل الكهف الوقت الحالي زين. المرة الجاية لا قوت نفسي إن شاء الله راح أطلع بالعنن برا، بالعلن يعني برا المقصد، ويسهل الله إن شاء الله. وقت عندي ديناصورات قوية، عندي رشاء. اقفز اقفز يا حظي، اقفز اقفز يا حظي، اقفز. تعال تعال. Okay افتح لي. طيب افتح. اوه هلا والله ببيض، بس كلها بتردونات الله يرحمها، كانوا طيبات. ما ادري دعسها الظاهر ما موث. يا الحلال تعال. وين؟ انطق ابن الحلال، انطق انطق انطق. وش ذا؟ وش ذا؟ الليل جانا الليل. ابو شفاء. Okay مسحت الخارطة من عندي. وش ذا؟ تعال ابن الحلال سويد. Okay صفرت بيتي انا، انا بطلع. في شيء هنا؟ Okay الوضع مستتب. يلا ايمن ابطب عليه باذن الله. ايمن طش الاغراض هنا عشان يزبل من عندي. انا اوريكم بيت ما تخلوه هالنابه. انا القاه من الحشرات اللي يعني تترسل 3 ايام ولا منكم تسرقوني انا وتنكبوني انا. انا اوريكم الشغل، انا اوريك الشغل يا ايمن في مرة سعود الشغل. انا اوريك الشغل وياه مشان المكان السري. خليني بجهز ذا، خليني بجهز. في احد ولا شيء؟ خير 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 خير. ايش تسوي؟ انا اوريك شغل يا dragon. ايش تبغى؟ اجزع علي تعال. ايش الحرب الصامتة هذه يا ولد؟ اقطع ابليس. والله ما تعجز، ما تقدر، ما تقدر. ما مشكلة ما مشكلة ما مشكلة. فين بتهرب؟ فين بتروح؟ فين تعال. وش عندكم في بيت؟ وش عندكم؟ يقول لك رجع اغراض، انا جاي متفرج. اي اغراض؟ اي اغراض؟ اي اغراض انت وياه؟ اللي كسرتها من بيت. ما عندي لك اغراض انت وياه، ما عندي لك اغراض انت وياه. تبي تنكبوني ها؟ الواحد يسرق من الثاني ها؟ شوف النصاب. اي اغراض؟ اي اغراض؟ قول له انك انت اللي كسرت البيت. كيف؟ قول له انك انت اللي كسرت البيت، اعترف. انا ما اي بيت؟ تكسرون بيت تقول كسرت البيت؟ اكيد ابى اجي احصلكم تظرفوني. طيب ما يجي شيء. تعال. اوف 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 حركات والله يا سعود. شكله بيحيي بيموت. طيب. ايوه والله ما انت قادر، ما انت قادر، ما انت قادر. صار الكلام، صار الكلام. انا ترى سرعتي خيالية. صار الكلام. ابد جي عند بيتي ها، وشاهد شاهد من اهلها. ما تبغون اسرقكم بعد ها؟ جيت تسرقون ما تبغون اسرقكم. فين بتهرب؟ فين؟ لحظة لحظة، okay شوف شوف شوف، فين بتروح؟ فين بتختفي طول دقيقة السلسلة؟ دقيقة دقيقة. ها؟ أيوة. للتوضيح. أيوة. للتوضيح، انا مالي صلاح، انت رحت كسرت بيته. انا مالي صلاح، ايمن جاني يكسرك، انا ايش دخلني؟ انت كلكم انتم كلكم كسرين بيتي. لا تطلع علومكم ان شاء الله، تطلع علومكم ان شاء الله. لا. اجل. لا، شوف. الحين تسرق من ايمن وتجي تقول لي انا سرقت؟ انا في امان الله قاعد اروض اشوف وضعي وذولي، تقول لي ايمن؟ مالي ومال ايمن انا. ما لي علاقة. ايمن من جا كسر؟ لحظة، من جا كسر بيتك؟ انا ولا ايمن؟ سؤال. كلكم. لا، لا، كلكم. انا جيت بعد ما كسرت بيتك، جيت ولقيتك تطبون علي، قلت ابد خليني ادس اغراضي وسهل الله بعد ان شاء الله. وش هالدروع اللي ما يجين شيء؟ كسر بيتك. وش هالدروع اللي ما يجين شيء ذولي؟ ها؟ كسر بيتك. كيف؟ يلا جاوبني. انا مكسر بيتك، انا كسرت بيتك بعد ما طبيتوا علي لا، لا، ونكبتوني. مين كسر بيتك انت؟ مين كسر بيتك؟ ما ادري انت وايمن، انا جيت لقيت ايمن وانت وياه موجودين. طيب لحظة، شفتنا يكسر بيسك؟ ها؟ شفتنا يكسر بيسك؟ نعم، انا جيت لقيتكم داخله، من هو؟ الله اعلم. لحظة لحظة، جيب دليل، جيب دليل اني كسرت بيتك. الدليل انك كلكم وصل البيت، هذا الدليل. طيب okay، هل انا كسرته؟ اسمع اسمع، انا جيت لقيت كلكم وصل البيت، فما ادري اثنينكم منكبين لا، لا، باختصار. لحظة، ماشي اسمه ما ادري. اطب عليك واكسر بيتك، لكن اقول لك ما مشكلة، خل الاغراض احتفظ بها، لكن وعد. ايوه. وعد مني. وعد ايش؟ لنهاية السلسلة والله لا انشب لك. اي ما هي مشكلة، ما هي مشكلة. احصل base بمسحه. ها؟ base احصله امسحه. وانا كذلك، بس السلسلة ابد، السلسلة معقدتني ودام ما في respawn ولا شيء، فخلني استقعد لكم واحد واحد. ها؟ ما عندي حاجة اخسرها خلاص. وانا بعد ما عندي حاجة اخسرها بعد. اهم شيء اغراضك موجودات عندي. احتفظ فيهن، اغراض تروح تجي، احتفظ فيهن. اكيد بحتفظ فيهن وباخذ اغراض ثانية اللي عندك انت والشباب. يلا يلا، ايش عندكم من المكان ذا؟ كان فاضي، ايش تبغون فيه؟ ها؟ ايش؟ هذا حبيبي. ايوه. ان شاء الله ما بتحصل حاجة هنا باذن الله. اصلا هذا حصلت حاجة اصلا، ما في شيء اصلا. هذا حصلت حاجة اصلا. يلا يلا توكل على الله انت وياه، يلا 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 يلا. اوه اقدر اقدر شوي. تسلبون بيتي بعد ها؟ راح انا بعيد. يا قطالي صدق. ابد خلنا بس خلنا مشينا. okay يا الربع، للاسف اني ما قدرت اروض حق العشاب. ليش ما اروح اخذ الاعشاب؟ باذن الله الحلقة الجاية باخذ ذا. انا طولت صراحة برد شبدي، ولكن انا تنكبوني، انا تقولون اسرق الاغراض؟ انا اسرق اغراض؟ انا لو سرقت اغراض سرقتهن ولا فكرت فيكم. الله ابد، اوجه واسرق، اكسر واسرق، لكن تنكبوني لا. هنا في شيء ثاني مع باين السالفة ان سعود سرق من ايمن وجاء قال له دراجون، زين هو اللي سرقهن. وللامانة مثل تشوف انا كنت ناوي بسرق سعود ولا دريت انه موجود اصلا، وشفت المزرعة زين ما توقعت البيت تحت، لكن الحمد لله قلت بنزل تحت ليه بالصدفة، لا معروف مزرعة فوق اكيد بيته تحت والكهف. فجيت وشلحت اغراض، بس الاغراض البقيات ما جيتهن لان عجزت صراحة انها بقاء زين. ولكن الحمد لله حصلنا غنايم طيبة، لكن طبعا بقص ما راح اوريكم وين كان كهفي زين. ليلة اشتد عضلي ان شاء الله ببني برا، كان بعيد هناك، انا مظبط لي مكان ان شاء الله وذا. ولكن ابشر بالسرقات الجاية وتهديم بيوت. ابشر ايمن، ها شايف مع سعود داخل وياه تسرقون بيت، انا تسرقوني؟ لو اعلمكم من حرام السيف الصدق بسنة ورمح. ولا تنسى اللايك الربع ودمتم.